بيت عالمي. هذا الهدف ما تشوفهاش، حنا نقولوا في القسم الاول ما تشوفهاش، تشوفها غير في البلاي ستيشن. السلام عليكم، شفتوا البيت اللي مركا صديق ميدو تاع الرمشي ولا ما شفتوش؟ بيت عالمي. هذا الهدف ما تشوفهاش، حنا نقولوا في القسم الاول ما تشوفهاش، تشوفها غير في البلاي ستيشن. contrôle de balle، frappe sans voir، هدف ولا اروع. ما فهمت والو رمشي خاوتي، والله ما فهمت والو. كنت غني في بيت على طريقه ميسي قاعد داهم وماركا، والبارح بيت contre بوهني على طريقه فالفيردي. تفرجوا الفيديو، عطونا رايكم. با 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 با، هدف عالمي، هدف عالمي، هدف عالمي. الله يبارك. هذه مليحة. contrôle sans voir direct. فالفيردي تاع.